المشاهدون الأكارم، مسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإريترية، نسهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. فخامة الرئيس أفورقي يلتقي قادة الدول والحكومات على هامش قمة الرياض. كلية أوروتا للطب والعلوم الصحية تخرج دفعة جديدة من طلابها. البلاد تحتفل باليوم العالمي لمرض السكري للمرة 24 في أسمرة. نتنياهو يصرح بأنه لن يوافق على وقف شامل إطلاق النار، ولكنهم مستعدون لعقد هدنة إنسانية قصيرة. بايدن وشي لقاء مرتقب خلال أيام يكسر جليد التوترات. والطيران الإسرائيلي يعصف بنى تحتية في سوريا. أهلا بكم إلى تفاصيل نشرة. أكد فخامة الرئيس أفورقي لدى لقائه الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي مساء أمس أكد حرص إريتريا على تعزيز العلاقات الثنائية مع جمهورية مصر العربية، خاصة فيما يتعلق بالتنسيق في قضايا الأمن الإقليمي، فضلا عن ترسيخ التعاون في المشاريع المشتركة مع مصر في شتى المجالات. ودعا مصر ودول المنطقة لتوحيد جهودها لإيقاف الحرب في السودان وإيجاد حل للأزمة السودانية تحت مظلة الدول جوار السودان، بعيدا عن كثرة المبادرات التي تعمق الأزمة السودانية. من جانبه أكد الرئيس المصري على تطلع بلاده لتطوير العلاقات الثنائية مع إريتريا على مختلف الأصعدة، خاصة في هذا الوقت الذي يشهد فيه المحيط الإقليمي العديد من التحديات المتلاحقة. واتفق الجانبان على توحيد الرؤى والأفكار في القضايا الإقليمية والدولية، وخاصة ملفات السودان والصومال وأمن البحر الأحمر، حيث تم التوافق على تعزيز التنسيق والتشاور لمتابعة تلك التطورات تدعيما للأمن والاستقرار في المنطقة. والتقى الرئيس السياسي أفورقي اليوم رئيس جمهورية الصومال الاتحادية السيد حسن شيخ محمود، تناول اللقاء الارتقاء إلى أعلى المستويات بعلاقات الشراكة والتعاون بين البلدين والشعبين الشقيقين اللذان تربطهما علاقات تاريخية متينة الجذور. وثمن الرئيس الصومالي حسن شيخ محمود الدور الذي تقوم به إريتريا في إعادة بناء الجيش الوطني الصومالي كجزء من جهودها في إعادة بناء الدولة الصومالية. واتفق الجانبان على أهمية تنسيق الجهود والرؤية المشتركة، خاصة في الملفات الإقليمية وأمن البحر الأحمر والمنطقة. حضر اللقاءان من جانب إريتريا معالي وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح، والقائم بأعمال السفارة الإريترية في المملكة العربية السعودية السيدة وين كيرزكهيرة، ومن الجانب المصري والصومالي وزيراء خارجية البلدين ووزراء آخرون. وكان فخامة الرئيس أفورقي قد التقى يومي 10 و11 من نوفمبر رؤساء جمهورية جنوب السودان سلفا كير ميارديت، والمجلس السوداني السيادي السوداني الجنرال عبد الفتاح البرهان، والجابون بريس كولاتايرم، وبروندي إيفارستي نداي شيمي، ورئيس وزراء النيجر علي مهاماني لامين، ووزير الخارجية والتعاون الدولي المالي السفير عبد الله ديوب، والمتحدث باسم المجلس الوطني الانتقالي في بوركينا فاسو الدكتور أوسمان بوغوما، وكذلك وزير البيئة والمياه والزراعة في المملكة العربية السعودية المهندس عبد الرحمن الفضلي. خرجت كلية أوروتا للطب والعلوم الصحية في 11 من نوفمبر 252 طالبا، من بينهم 130 طالبة في البكالوريوس والدبلوم. تخرج 14 طالبا في الطب العام، و11 في الصيدلة، و8 في طب التخدير، و7 في التوليد، و7 أيضا في رعاية المسنين، و6 في الطوارئ والعناية المركزة، و4 في طب العيون، و1 في علوم المختبرات بدرجة البكالوريوس، بالإضافة إلى 131 في التمريض، و18 في الصيدلة، و13 في الأشعة، و12 في الصحة البيئية، و11 في الطب المختبري، و9 في طب الأسنان بدرجة الدبلوم.
حضر حفل التخريج الجاري للمرة الثانية لكلية أوروتا للطب والعلوم الصحية كبار المسؤولين يتقدمهم الوزراء والمدير التنفيذي لمعهد التعليم العالي والبحث العلمي الدكتور حيلم حسون. وقالت وزيرة الصحة أمينة نور حسين في المناسبة أن الحكومة تعمل بجدية بمنح الأولوية لتنمية القدرات البشرية لضمان كل جوانب إعمار البلاد وإحلال العدالة الاجتماعية، وقد حقق نتيجة ذلك تطور إيجابي في كافة المجالات الصحية. وأوضح عميد كلية أوروتا للطب والعلوم الصحية البروفيسور يمان السيوم أن الكلية تعمل على منهج الرعاية الصحية الأولية على أساس أولويات البلاد والشعب، وقال إن التعليم الطبي الجيد من نوعه له دور كبير في صحة الإنسان واستقرار المجتمع، ويساعد أيضا في تأمين النمو الاقتصادي والاجتماعي المستدام. وذكر أن الكلية تضم 7 برامج للدراسات العليا و8 برامج لدرجة البكالوريوس و6 برامج لدرجة الدبلوم، مضيفا أن هيئة التدريس تضم 75 مدرسا من أبناء الوطن و21 مدرسا أجنبيا، بالإضافة إلى 16 من أعضاء هيئة التدريس يتابعون دراساتهم العليا في الداخل والخارج. وأشار إلى أنه بالإضافة إلى ذلك فإن 37 طبيبا عاما يتعلمون التعليم التخصصي، ومن المقرر أن يبدأ 16 طبيبا عاما تعليما مماثلا. من جانبه قال ممثل الخريجين إنهم مستعدون لخدمة الشعب والحكومة بكل إخلاص إدراكا للمسؤولية الكبيرة لمهنة الطب. تأسست كلية أوروتا للطب والعلوم الصحية في سبتمبر 2018 من خلال دمج كلية أسمر للعلوم الصحية ومدرسة أوروتا للطب وطب الأسنان. تم في العاصمة أسمر خلال 12 من نوفمبر الاحتفال باليوم العالمي لمرض السكري للمرة 24 على المستوى الوطني تحت شعار تعزيز الصحة العالمية. وقال رئيس الجمعية الوطنية لمرض السكري في إريتريا الدكتور جيتوم مبرهتو إن مرض السكري يمثل تحديا صحيا عالميا، وعواقبه الرئيسية هي عدم ممارسة الرياضة وزيادة الوزن والنظام الغذائي غير الصحي وتناول الكحول والتدخين. وقال المدير العام لقسم الصحة العامة بالإنابة الدكتور عند برهان تسفاسيون إنه ووفقا لتقرير صدر في يونيو الماضي فأن أكثر من نصف مليار من سكان العالم يعيشون مع مرض السكري، ومن الممكن أن يصل إلى أكثر من 1.3 مليار خلال 30 عاما المقبلة. وحث المجتمع على تجنب سوء النظام الغذائي والإهمال تحسبا لتفاقم المرض. وأشار مسؤول فرع الصحة في الإقليم الأوسط السيد تسفاي تسفاسيون إلى أنه سيتم إجراء خدمات الفحص وتوزيع الأدوية مجانا لمراقبة الوضع الصحي للمواطنين، مضيفا أنه سيتم تنظيم حملات لتوعية الجمهور بأسباب المرض وعواقبه عبر تكثيف التعليم على وكلاء الصحة الريفية. وأخيرا حث مدير عام دائرة الخدمات الاجتماعية بالإقليم الأوسط العقيد جبره النسوال دقرقيس الأهالي على اتباع النصائح المقدمة من العاملين في المجال الصحي للسيطرة على مرض السكري والحد من عواقبه. يتم الاحتفال باليوم العالمي لمرض السكري في جميع أنحاء العالم في 14 من نوفمبر من كل عام. نظم الاتحاد الوطني لألعاب القوى ورشة عمل يوم 10 من نوفمبر في أسمر تحت شعار الدور الجاد للشركاء هو القوى الدافعة لتطور ألعاب القوى. شارك في الورشة مسؤولون من مفوضية الثقافة والرياضة ومسؤولو الثقافة والريادة في الأقاليم وممثلو الرياضة في وزارتي التعليم والدفاع واللجان الأولمبية الوطنية والبارا الأولمبية والاتحادات الرياضية الوطنية والإقليمية والمدربين ورياضيي وحكام ألعاب القوى. وأوضح مفوض الثقافة والريادة السفير زمد التخلي في كلمته الافتتاحية أن الهدف من البرنامج هو الدفع لتطوير ألعاب القوى في البلاد بالنقاشات المشتركة، داعيا في الوقت ذاته المشاركين لتعزيز مساهمتهم من أجل إنجاح البرنامج. من جانبه عرض رئيس الاتحاد الوطني لألعاب القوى السيد إفريم تخسي تقارير إحصائية عن سير الأنشطة الرياضية وقدم نقاط المناقشة وأفكار الحلول.
وناقش المشاركون في تنمية الموارد البشرية والبنية التحتية والتجهيزات، بالإضافة إلى الإدارة والإمكانات الاقتصادية وأساليب المنافسة والأنشطة التي ترتكز على رياضي ألعاب القوى. وأوضح مسؤول أنشطة اللجان الوطنية الأولمبية والبارا أولمبية وكذلك الاتحادات الرياضية الوطنية في مفوضية الثقافة والريادة العقيد سلمون سيوم في ختام ورشة العمل أن المناقشات أسفرت عن أفكار ومقترحات مفيدة لتطوير هذا القطاع الرياضي، وقال إن العمل سيجري لتعزيز المشاركة والأنشطة الرياضية المتساوية في كل أرجاء البلاد وضمان النمو المستدام من خلال تقييمات قابلة للقياس. أجريت مناقشة في مديرية فرو إقليم شمال البحر الأحمر لتقييم العمل المجتمعي المنجز لضمان الصحة البيئية وتحديد التحديات التي تمت مواجهتها وسبل حلها. وقال مدير المديرية السيد عثمان عرفة إنه تم تنفيذ العديد من الأنشطة منذ عام 2019 ونتيجة لذلك يتم إدخالها حتى في المناطق النائية. وقال إن العملية تأخرت بسبب الكوارث الطبيعية في بعض المناطق ويجري العمل بجدية لاستكمالها. ناقش الحدث باستفاضة المشهد الحالي وخدماته في مجالات الإسكان والمؤسسات الحكومية والمدارس ودور العبادة، فضلا عن الخدمات التي تقدم عبر برنامج الإصحاح البيئي. وتمت مناقشة مشاكل سهولة الاستخدام باستفاضة. وأخيرا طالب المشاركون ببناء المراحيض في المؤسسات الدينية والمدارس التي لا توجد بها دورات مياه، بالإضافة إلى المراحيض العامة في مدينة فرو وضاحية ربربية، بالإضافة إلى ذلك إلى حل النواقص في دورة مياه مركز فورا الصحي لبدء الخدمات المنتظمة وتوظيف مراقبين في قرية وغيرها من الاقتراحات. وفي كلمته الختامية أشاد مدير عام إدارة الخدمات الاجتماعية بإقليم شمال البحر الأحمر السيد رزانيف السهية بالجهود المبذولة لضمان الصرف الصحي المجتمعي، وحث جميع أصحاب المصلحة على زيادة دورهم ومساهمتهم في الحفاظ عليه وتعزيزه وإعلانه على مستوى المديرية. مشاهدينا، نشرتنا لا زالت مستمرة من الفضائية الإرثية، لكن بعد الفاصل. أهلا بكم. على الصعيد العالمي، صرح رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو بأن إسرائيل لن توافق على وقف إطلاق نار شامل ودائم في غزة إلا مقابل إطلاق سراح الأسرى، لكنها مستعدة لهدنة إنسانية محلية وقصيرة الأمد. وقال في مقابلة مع شبكة CNN إن وقف إطلاق النار الوحيد الذي سنكون على استعداد لبحثه سيتضمن إطلاق سراح رهائننا في غزة. ولم يستبعد نتنياهو استمرار الهدن الإنسانية لعدة ساعات في منطقة محدودة ولأغراض محددة التي تم الإعلان عنها مسبقا. وقال إن حركة حماس التي تحكم قطاع غزة تريد سلسلة لا نهاية لها من فترات الهدن التي ستؤدي إلى وقف الحملة العسكرية الإسرائيلية بشكل أساسي. ويشهد قطاع غزة منذ 7 أكتوبر الماضي حربا إسرائيلية عنيفة أودت بحياة أكثر من 11,000 مواطن، وبحسب التقديرات 70% منهم من الأطفال والنساء. كما أصيب أكثر من 27,000 مواطن فلسطيني آخر. وصعد الجيش الإسرائيلي في الأيام الماضية هجماته على القطاع، حيث استهدف محيط مجمع الشفاء الطبي الذي يعتبر الأكبر في غزة، كما قصف بقارات عنيفة جدا محيط جميع المستشفيات ومراكز الخدمة الصحية في محافظتي غزة وشمال غزة. يعتزم الرئيس الأمريكي جو بايدن ونظيره الصيني شي جين بينغ عقد لقاء في 15 من نوفمبر الجاري في محاولة لتهدئة التوترات والخلافات بين البلدين. وأكد مسؤول أمريكي ودبلوماسي أن على لقاء القمة الذي يعد الأول بين القوتين المتنافستين منذ عام سيعقد في سان فرانسيسكو على هامش قمة منتدى التعاون الاقتصادي لآسيا والمحيط الهادي أبيك المقبل، والتي تستضيفها الولايات المتحدة.
وكان الزعيمان أجريا محادثات مطولة في نوفمبر 2022 في بالي على هامش قمة مجموعة العشرين، وتحدثا بشكل إيجابي عن تلك المحادثات قائلين إنهما بحثا سبل تجنب وقوع النزاع. يأتي هذا بعد ما طلب بايدن من الكونغرس ميزانية إضافية قدرها 7.4 مليار دولار لمنافسة الصين عسكريا واقتصاديا. ورغم توتر العلاقات بين واشنطن وبكين، إلا أن التحركات الدبلوماسية بين الجانبين زادت في الأشهر الماضية، وجاء معظمها بناء على طلب الولايات المتحدة بهدف إنقاذ العلاقات المتدهورة. أعلن الجيش الإسرائيلي الأحد أن طائراته الحربية قصفت مواقع بنى تحتية وصفها بالإرهابية في سوريا بعد عملية إطلاق صواريخ استهدفت الجزء الذي ضمته إسرائيل من الجولان. وقال الجيش الإسرائيلي اليوم الأحد في بيان مقتضب وردا على الهجوم باتجاه هضبة الجولان أمس السبت: قصفت طائرات مقاتلة بنى تحتية إرهابية في سوريا. وكان الجيش الإسرائيلي ذكر السبت أن صاروخين أطلقا من سوريا سقطا في مناطق غير مأهولة في الجولان، وأن صافرات الإنذار دوت في المنطقة. وكانت إسرائيل شنت ضربات في الأراضي السورية الجمعة بعد سقوط طائرة مسيرة على مدرسة في إيلات قالت إن مصدرها سوريا. الخبر الأخير في هذه النشرة: تتواصل في أوروبا المظاهرات المؤيدة للفلسطينيين التي تطالب بوقف إطلاق النار في حرب إسرائيل في غزة. وفي إسبانيا تظاهر مئات الأشخاص وسط مدينة برشلونة لمطالبة الحكومة الإسبانية بوقف فوري لتجارة الأسلحة مع إسرائيل التي يتهمونها بارتكاب جرائم إبادة جماعية في غزة. وشهدت المدينة اشتباكات بين ضباط الشرطة مع المتظاهرين المؤيدين للفلسطينيين أثناء محاولتهم دخول محطة قطار في برشلونة. وفي لندن خرج حوالي 500,000 شخص إلى الشوارع، ونشرت الشرطة أكثر من 2000 ضابط لضمان سلامة المسيرة. ويأتي ذلك بعد أسبوع من الجدل السياسي حول ما إذا كان ينبغي أن يتم التجمع في عطلة نهاية الأسبوع عندما تكرم بريطانيا قتلاها في الحرب. وفي بلجيكا نظم عشرات الآلاف مسيرة في بروكسل أمس السبت للمطالبة بوقف فوري لإطلاق النار في الحرب، وذلك في مظاهرة سلمية شاركت فيها أيضا العائلات والأطفال. وفي فرنسا جاءت مسيرة باريس أمس قبل المظاهرات المقررة اليوم الأحد، والتي من المتوقع مشاركة عدد من المسؤولين بها، منها رئيسة الوزراء إليزابيث بورن وساركوزي وهولندي وزعيمة اليمين المتطرف مارين لوبان. مشاهدينا، ختاما لنشرة هذه الفترة هذا تذكير بأبرز العناوين. فخامة الرئيس أفورقي يلتقي قادة الدول والحكومات على هامش قمة الرياض. كلية أوروتا للطب والعلوم الصحية تخرج دفعة جديدة من طلابها. البلاد تحتفل باليوم العالمي لمرض السكر للمرة 24 في أسمرة. نتنياهو يقول لن نوافق على وقف شامل لإطلاق النار، ولكننا مستعدون لعقد هدنة إنسانية قصيرة. بايدن وشي لقاء مرتقب خلال أيام يكسر جليد التوترات. والطيران الإسرائيلي يقصف بنى تحتية في سوريا. سادتي سيداتي، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرتنا لهذه الفترة المسائية. هذه تحيات من كانت فريق العمل ودمتم.